فجدير بنا أن نبادر بالتوبة أينما كنا، وأن نلزمها أينما كنا، وأن نحاسب هذه النفوس، وأن لا نحسن بها الظن، بل نسيء بها الظن حتى تستقيم، حتى تجد موضع النجاة، وحتى تفوز بالسعادة، وذلك بالموت على الحق والهدى. فأنت على خطر ما دامت هذه الروح بالجسد، فعليك بلزوم الحق والثبات عليه وجهاد نفسك على ذلك وتصبيرها، فالمدة قليلة والمتاع الدنيا قليل، أيام معدودات، ولو عمرت 1000 عام فهي أيام معدودة تنتهي. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها، كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار. تلك الأيام ذهبت كأنها ساعة من نهار أو عشية أو ضحاها. فجدير بك أن تحرص على سعادتك وسلامتك في هذه الأيام القلائل التي تعيشها في الدنيا بلزوم الحق والثبات عليه وصحبة أهله والبعد من الباطل والحذر منه وصحبة أهله. هكذا أوصاك ربك يوم يقول سبحانه: اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا إلى غير ذلك. ألزم التقوى أينما كنت، في البيت وفي الطريق وفي المسجد وفي السفر وفي الإقامة وفي السيارة وفي الطائرة قطار في الباخرة في أي مكان. اجعل هذا الأمر على بالك والزم الحق، واحذر أن يجرك دعاة الباطل وإخوان الشياطين إلى الخروج عن الحق، إلى سبل الشيطان وإلى طرق النار. ويقول سبحانه: واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. بعد أمره بحساب النفس وجهادها قال: واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. لا تخفى عليه خافية، وليس كل من ادعى التقوى والمحاسبة يكون صحيحا، لا يخفى على الله شيء. فلا تظن أنك بدعواك التقوى أو قولك إنك متقي يسلم لك ذلك إذا كنت كاذبا، فالله يخبر الأحيان ولا تخفى عليه خافية جل وعلا. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. فإن أكثر الخلق قدم حاجته الحاضرة وشهوته الحاضرة وحظه العاجل ولم يبالي بالآخرة، بل كذب بها وأنكرها وقال: إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. فصارت حياته كلها سببا لهلاكه وسببا لعذابه، لكونه آثر الدنيا على الآخرة ولم يلتفت إلى ما أخبرت به الرسل. فأما من طغى وآثر حياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. ولهذا قال: ولا تكونوا كالذين نسوا الله. نسوا الله بإعراضهم وغفلتهم وإضاعتهم حقه، وإن ذكروا باللسان إذا لم يعملوا فلم نسوا الله، كالمنافقين. فأنساهم الله أنفسهم، أنساهم الله أسباب نجاتها وأسباب سعادتها، ولم يكن همهم إلا حظها العاجل وشهواتها الحاضرة، فعمروا حياتهم الدنيا بتناول الشهوات العاجلة وبإضاعة الآخرة. فإياك أن تشابه هؤلاء، بل احذر هذا الصنف من الناس.
ثم حكم عليه بقوله أولئك هم الفاسقون. لهذا صنف من الناس نسوا الله هم الفاسقون، هم الخارجون عن طاعة الله، هم الهالكون. وأعظم الفسق الكفر بالله عز وجل. ثم يلي ذلك الفسق الذي يخرجه عن العدالة وكمال الإيمان إلى حيز العاصين والفاسقين التاركين لبعض أمر الله والراكبين لبعض محارم الله. لكن هؤلاء نسوا الله وأعرضوا عن دينه هم الفاسقون الفسق الأكبر، هم الهالكون، هم الضالون، هم المشركون الذين كفروا بالله ونسوا حقه وأعرضوا عن دينه. ومن أضاع بعض حقه وركب بعض محارمه فقد شابهه في بعض الشيء، فيكون له نصيبه من هذا الفسق وله نصيبه من الخطر في الدنيا والآخرة. ثم يقول عز وجل لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. لا يستوي هؤلاء وهؤلاء، لا يستوي من هو في النعيم المقيم والدرجات العالية والنهار الجارية والحور العين وأنواع اللذات والمسرات في جوار الله والنظر لوجهه، لا يستوي مع أولئك الهالكين أصحاب النار الذين هم في العذاب الشديد والزقوم والحميم وغير هذا من أنواع البلاء والشر أبد الآباد. لا يستوي هؤلاء وهؤلاء، وكل يعرف ذلك، لا يستوي هؤلاء وهؤلاء. ولهذا قال سبحانه أصحاب الجنة نسأل الله جعلنا وإياكم من هؤلاء الفائزين، نسأل الله جعلنا وإياكم من السعداء ممن يحاسب نفسه ويجاهدها لله. وقد اشتهر عن عمر رضي الله عنه أن كان يقول في خطبته حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوها قبل أن توزنوا، وتأهبوا الأرض الأكبر على الله يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. هكذا العقلاء، هكذا الأكياس يحاسبون هذه النفوس. ويروى عنه عليه الصلاة والسلام قال الكيس من دان نفسه، يعني الحازم العاقل البصير المجتهد من دان نفسه، من حاسبها وجاهدها وعمل لما بعد الموت، يعني استعد للآخرة. هذا هو الكيس على الحقيقة. والعاجل ما يتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأمان، يتمنى درجات المقربين والأخيار والصالحين وهو مقيم على متابعة الهوى والشيطان. هذا هو الغرور والخداع من النفس الأمارة بالسوء من الشيطان. لكن الكيس الحازم القوي البصير بأمر الله والبصير بأسباب النجاة هو الذي يحاسب نفسه في هذه الدار ويعمل لآخرته عمل الجاد المجتهد الصادق الذي يخاف ويهجم عليه الأجل صباحا أو مساء. رزق الله جميع التوفيق والهداية، وأعاذنا وإياكم من أسباب الخزي والندامة، وأحسن لنا ولكم الختام، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان. لا حول ولا قوة إلا بالله.